ديالكم في المؤسسات ديالكم. نتمنوا ان التسويع على ميزون سامبل تكون مفيده لكم هي. دونك دابا العمل ديال بقى شويه تكون خفات في الغرس قبل النهار mais ça n'empêche du moment que بعد مرة كنبدا نستعمل du moment que غادي تبقى الأخبار ماشي شغل حنا كنغلطو غالبا ثلاثة لا قبل كاع قبل الغابات كنغلطو كيكون إشعاع على الأرض تيطيح شوية ديال دونك كنبداو الغرس العمل دونك إلا عندكم شي أسئلة ولا شي حاجة دونك انا جوري بولي انكم نتوما في النادي ديال البيئه هذه هاد النتايج ديال زعما نورمالمون غادي تقطعوا من غير البوتيول وتغرسوهم دونك بلا ما نغرسوا هاد الاشجار دابا حنا غنغرسوهم في بلاصه اخرى باش هادي تكمل ودير واحد الكيت هادي حتى الجماليه الجماليه كتكون جولي دونك كاين ما سهل منا غادي تقطعها هكذا كاين شي مكان الخيس عافاك القص الله يجازيك شي مقص الله يجازيك تحيدوا غير على كنشوف قلنا نبقاو صافي tu veux planter ورجع لها ترى بسكو غتبدا شكون عطاتنا ولاد هيا يلا قبل ما تبدا شو حدا قبيله على الخروج دونك واحد باش يسخر الله المواد ديال التجميل الحديث مطلوب بزاف كان تنعتبروه كشجره ثانويه ولكن حاليا من بين الاشجار المثمره اللي سنقطع يلا هالمقصجه يلا قطعوا صوبوا كل واحد يلا تكل عنك تعرف دير هادشي ولا ما درتيش حاجه وحيده وحنا البارح كاع منهم يلا كل واحد ياخذ النبته ديالو لا ماشي بالضروره كاين نباتات اللي ما يمكنش دير لها هكذا ضروري تدوزي من الزريعه كل ما طاب الحبوب كنزرعوها ومن بعد كتولي هذا الجماليه دابا خص يكون هذا تكون دايره هذا باش يكون بحال هذا وهي يلا بسم الله بدا يلا بسم الله يلا بداو يلا فاهمه يولد فاهم برافو عليك ولكن نعتنيوا بها دابا ماشي القضيه ديال الصوره راه المتابعه والمواكبه اللي ملي شاف بحال هكا غير يجينا يقول لنا نسقيها من دابا غاديش نقولوا لا ولا الله يرحمه نمشي نسقي ويحافظ على الشجره كل واحد يعقل على الشجره ديالو على طول السنه وعلى طول الايام ما وعلى تنساوش طول الاسماء ديالكم ان شاء الله الا ما درتوش الاسماء ديالكم دابا نديروها من بعد ما تنساوش غير كل واحد يعقل على الشجره ديالو يلا بنتي كتبي تقولي شي حاجه شينا بقطع الاشجار والدوله خصها تفرض واحد الغرامات على هذوك اللي كيقطعوا الاشجار وما خصناش نحتكروا الغابات باش اننا نزيدوا في التوسع العمراني حيت كنلاحظوا بانهم كيقطعوا الاشجار وكيجتثوها يعني كيقطعوها من الجذر في سبيل الاجتثاث باش نبنيو وهذا الشيء ما خصوش يكون لان البيئه لاننا حنا جزء من البيئه ولا قطعنا الاشجار راه بحال كندمروا البيئه وكندمروا الانسان حتى جاوب السؤال ديالك الا انه بالنسبه لقطاع الاشجار كاين بعض الناس حنا كنتجربوا كاداره سون كولتور ديال لافوري تقطعيها بواحد خاصه اللي كيسكنوا في المناطق الجبليه كيكون بطرق قانونيه وبطرق علميه لان الا خليتي واحد الغابه سوفاج ما تديرش فيها خير واحد النتائج خصوصا اننا حنا محتاجين اللبوه محتاجين بالكم ان من بين سميتو المستوردات ديال البلاد كاين الخشب البابي البابي اشد تصور كانت عندنا واحد الجزيره سدات دابا كنستوردو العمله الصعبه استاذ دابا الناحيه ديال القطع ديال الاشجار كاين البحث العلمي اللي الدوله خصها تمولو
ديال مثلا تنظيف قطع الاشجار طرق علميه، مثلا الاشجار اللي مازال صغار ما يتقطعوش، شي شجره اللي بدات تقاس ولا شي حاجه كيف تقطع، احترام ديك المسافه ما بين الشجره والشجره. والقضيه ديال الارث مثلا البحث العلمي التعديلات الجينيه على ذاك الشجره ديال الارث انها تحمل تولي كتحمل شويه ديال السخونيه واخا الجو بدا كيسخن. ثم من ناحيه الحرائق اللي مصيبه كبيره يكون واحد تطور لوجيستيكي ولا شي حاجه ديال الاتصال وديال استعمال الطائرات لاطفاء الحرائق بواحد السرعه كبيره. وبالنسبه للحطب كاين دابا بزاف د الجمعيات جاو من كندا وكذا كيديروا ابحاث باش يستعملوا اما الطاقه الشمسيه اما الغاز ولا حطب اصطناعي، بمعنى داك اوراق الشجر اللي كيطيحوا وداك الغصان اللي كيطيحوا كيتعاود يطحنوا ويتعاود يتصوبوا بحال قوالب ديال الحطب، حتى الناحيه زعما النفسيه كتكون راسك بحال اللي كتحرك الحطب هو راه غير مصوب بحال الكونتر بلاكي ولا شي حاجه، وبالتالي غادي نكونوا كنحميو الغابه. ثم القضيه ديال السياحه البيئيه باش يكون عندنا مردود لمول الغابه في عوض ما يحطم الغابه غيولي هو اللي كيحظيها. علاش؟ لان غيولي عندهم دخول. هضرنا على التنميه المستدامه بمعنى غتولي كتعطيه واحد المدخول كيمكن له يبني بيت في قلب الغابه ويبدا يتكرا يجيو الناس يعيشوا ذاك الحياه اللي كيعيش سكان الغابه، ياكلوا الخبز ديالهم الطواجن ديالهم يدخلوا الفلوس، بمعنى كيمكن لهم من بعد اما يشريو البوطه ديال الغاز اما يديروا الفرارن ديال الغاز بالمداخل اللي عندهم. وتما حتى القضيه ديال الوحيش غادي التنظيم غيوليو هما كيحضيو الوحيش ما يبقاش داك القنص غير قانوني اللي حتى هو كيساهم في تخريب الغابه. كتبقاو السلسله الغذائيه راه تحطم شي طرف بزاف ديال الحوايج. خاصها ان موالين الغابه كيعرفوا الغابه مزيان، كيعرفوا النباتات الطبيعيه، كيعرفوا الاعشاب الطبيه اللي كتصنع، كيمكن لهم يستافدوا من الغابه. خصو يكون شويه ديال التنظيم والقوانين كما قال الاستاذ، خصو قوانين لان حنا عندنا مشكل ديال حاميها حراميها. هذاك المره غير بالصدفه واحد في البرلمان مخرج كاميون ديال الخشب ديال العواد وشكون اللي مع الشيفور جا ضاربي، بمعنى كل شيء مخلص قطع الشجر غير قانوني وغير بشي تدخل وكانت شي زياره مالك كذا باش تقبض داك الكاميون باش ولات، بمعنى ان الناس اللي كيحميو الغابه هما براسهم خص يكون واحد التوعيه ويكونوا واعيين بهذه القضيه ديال الغابه، كل شيء هما كيدمروا الغابه. حتى بنادم خصو يتكون، خصو يكون شويه ديال الضمير وشويه ديال يكون عنده غيره على الغابه، عنده غيره على البلاد. حنا من اكبر غابه في شمال افريقيا، لا في الجزائر ولا في تونس ولا زياده على التنوع ديالها. التنوع من بينها وحده اللي خاصين كاينين غير عندنا كيتسموا هذوك انديميكال ستان اللي خاصين بواحد البلاد كاينين غير في ديك البلاد. واحد الفرنساويه انديميك انديميك دونك يعني خاصها بواحد المنطقه لمحاربه الحرائق من بينها الطائرات. البحث العلمي بحال اي ميدان عندنا دول العالم الثانيه بالنسبه لي كتسحق البحث العلمي واحد الى مي لا استثمرنا غير في تنظيف على البركه. هذا هو الدوله او المنطقه ككل، وكاين على المستوى الشخصي كل واحد فينا شنو يمكن يدير. عطيتهم مثال بالاشجار اللي كنسمعوا منها الورق ولا الاستاذ اللي عطاه المثال. حبذا لو ان هاد داك الضياع ديال داك الاوراق بداك الكثره اللي كتكون هكاك تكون شي شويه المحافظه عليهم. كنرجعنا للوراء باش كنا حنا كنقراو، كنعرف ان الكتب ديالنا كانت ما فيهاش سبيغال، ما كانش يمكن لك تقطع ورقه وتلحى وتعاود وتعاود. كان الكتاب فتره استاذ كان وشحال الدفاتر كانوا عندنا دفاتر قلال، وكان الدفتر كتكون فيه 24 ورقه ولا 50 ورقه وما يمكنلكش تقطع. بخلاف نتوما دابا عندكم الورقه خسرات ها مش لوح، هذاك راه ضايع. هذيك المساهمه ديالكم يمكن لها تكون داك المساهمه ولو ضئيله ولو قليله، يمكن واحد كل واحد فينا لا دار يمكن يساهم.
المحافظه على الغابه، غير التلوث بعدا الا ما قديناش حنا نتحكموا في ذاك الناس اللي كياخذوا الخشب، يمكن غير حافظنا حنا عليها وهما يحيدوا حنا نغسلوا وهما يحيدوا، يمكن نكونوا ساهمنا شي شويه. كاين شي حوايج اللي في المستوى ديالنا حنا يمكننا نديروها، الا ما قديناش على الناس الكبار يمكن حنا نديروها، نكونوا ساهمنا ولا مساهمه بسيطه في هذه المحافظه على البيئه. pour rejoindre l'idée de l'Observatoire, le message qui se trouve sur Internet, c'est que بعض المرات prier de ne pas imprimer الحفاظ على sauf nécessité absolue. مؤتمرات ولات المؤتمر بدون ورق، كل شيء ولا بالحاسوب. كتمشي شي مؤتمر او لقاء ما كيعطيوك حتى ورقه، بغيتي البروغرام كتدخل تشوفو في الطابليت ديالك او سور انترنت، بغيتي شي حاجه مكتوبه كتاخذها لا كلي يو اس بي، ما بقاوش يعطيو الاوراق. المؤتمرات البيئيه ما بقاوش يهزوا قراعي صغار الماء ولا يهزوا قراعي كبار وديال الدجاج. دابا ولاو الناس كيهبطوا غير راس القليعه وداك الشيء يقلبوا على القراعي ديال الدجاج، وفي عوض ما ينزلوا قرعه الميكا كينزلوا قرعه ديال الدجاج لان يمكن استعمالها عده مرات. ملي كناخذوا قرعه صغيره كتستهلكوا بزاف القراعي صغار كلهم ديال صحيا الاشاره ان الغابه يمكننا ناخذوا الخشب، يمكننا ناخذوا الحطب ونحافظوا عليها. انا كنت قلت لكم عندنا بحال راس مال في البنكه، يمكننا ناخذوا الفائده ويبقى راس مال ديما هو، ولكن الا بدينا ناكلوا من راس مال غنوصلوا. قال لك خذ لا ترك القاع توصل. واحد النهار بحال هادشي حتى في الحوت هضرنا عليه، يمكننا نصيدوا 1.2 مليون في العام بلا ما نقيسوا في راس مال، ولكن غير اون فوا كتبدا تاخذ من راس مال مشى كلشي. ولذلك يمكننا نقطعوا الغابه ويمكننا ناخذوا الحطاب ويمكننا نديروا كل شيء ونحافظوا على الغابه. اذا كان عندنا التوعيه البيئيه ويكون عندنا الدراسه العلميه هي الاساس. الشجره اللي غتقطع خصها تكون علميا، مهندس ولا العالم يقول لك هذه خصها تقطع، هذه لا، هذه خصها تقطع، وهكذا باش حتى علميا بحال بنادم اللي كيكبر له الشعر اللي خصو يحسن. حتى الغابه خصنا نقطعوا منها، لان الا بقات بوحدها كتكبر هكا غير واحد الوقت داك الشجر راه الحرب نايضه تحت الارض ما بين الاشجار، الجذور بيناتهم على الماكله والمواد الاوليه، المواد العضويه والماء، الحرب نايضه. وإلا خففتي من هذوك الشجر الاخرين كيعيشوا مزيان، وبالتالي نقطعوا الغابه، ناخذوا الحطب، ناخذوا الخشب، ولكن بطرق علميه. العلم هو كل شيء، اما غير بقى تقطع وصافي غتهلك الغابه ونتهلكوا حنا معاها، لاننا ندمروا انفسنا بانفسنا. الشباب اللي واقفين ليه مثلا كما كنغرسوا خصنا نحيدوا حفاظا بطرق علميه، ولكن لا يجب ان نغيب الجانب القانوني في قطاع الاشجار. راه بحال بنادم دابا، راه الا شفتوا الجو باش غرسنا جات سهله وتلقائيه وعفويه بالتعاون مع اطراف المعنيه، ولكن راه ما كتنساوش الجانب القانوني. الا جينا باش نحيدوا هذيك الاطار راه بحال بغينا نحيدوا بنادم، راه خصنا واحد المسطره قانونيه كتدخل فيها الاطراف المعنيه والغابات الاملاك المخزنيه باش نحيدوا ديك الشجره. هادشي اللي بغيت نوصل لكم، راه ماشي بحال كما كيقولوا بحال دخول الحمام بحال الخروج. ما نساوش واحد المساله اللي كانت اساسيه. حنا الان كنتكلموا على اليات وكنتكلموا على الاجراءات في تعاملنا مع البيئه ما نساوش واحد العنصر اساسي، واحد النقطه كنشار لها الاستاذ، وهي مساله التوعيه. لابد بطبيعه الحال حنا عارفين وماخذين هذه المسائل هذه كما كنقولوا الثقافه الشعبيه او العوام اكثر من العلماء الاستاذ عارف هذه المساله هذه والعارفين. فما نساوش ان اهم دور اللي ممكن نساهموا فيه يعني اللي كنبداو من التوعيه، نرجعوا للبيئه قيمتها، نرجعوا لمحيطنا البيئي قيمته من خلال اننا نوعيو محيطنا. كل واحد في شعارنا، انا المجال الذي انت فيه، كل واحد فينا من البيئه ديالو الصغيره الاسره الى ما غير ذلك، ويبدا السلوك ديالنا السلوك اليومي يكون سلوك كيهدف اعاده الاعتبار للبيئه، اعاده الاعتبار لمحيطنا، ونعرفوا الاخر، سواء هادو اللي كيتاجروا في هذه المسائل ولا اللي كيكون همه مادي وهو يعرف بان مستقبله ككل المستقبل اللي اكبر مما هو مادي، ومساله وجود كيان اننا نعيش في بيئه نظيفه نقيه وهو مرتقى. الى اي مدى سنحسن التعامل مع مجالنا البيئي؟
فالله يرضى عليكم خديتوا مجموعه المعلومات الحمد لله، شكرا للاساتذه مشكورين. خدينا مجموعه المعلومات كيفاش نتعاملوا مع بيئتنا، كيفاش نفعلوا، كيفاش نستثمروا البيئه بشكلها الايجابي، ولكن ما نساوش ان عندنا واحد الدور اللي غيكون فعال ورئيسي وهو التوعيه. نريد أو رهاننا إعادة الاعتبار للبيئة، ورهاننا أن يكون سلوكنا اليومي سلوكا بيئيا. يعني إذا كنا بطبيعة الحال من هذا المحيط، من هذه الأنشطة، من هذه اللقاءات، في كل فكرة خديناها نحولوها لسلوك اللي به نتذكر البصمه ديالنا في البيئه، واللي به ربما غيجينا سلوك بسيط كما قال الاستاذ، سلوك اللي هذه كنستهنوا به، ولكن لا راه ما بسيطش، راه سلوكي وسلوك الاخر غيعطينا واحد السلوك اللي هو حضاري تجاه البيئه، وغيعطينا واحد السلوك اللي هو قيمي، وسلوك اللي غيعود بالنفع علينا وعلى الاجيال المستقبليه. وما نساوش اننا راه الا ساهمت غادي كنكون اعدت بناء انسانيه ماشي غير البيئه الى ما غير ذلك. الدنيا عندها شي بالنسبه لدينا التدخلات الانسانيه، يعني هو اللي كيدخل باش اللي كيدير تدهور هذه الغابات وهذا. بغيت نقول واحد التدخل اللي غير مباشر، ربما للاسف كنسميوها في حاجه واحده اخرى، كنقولوا ان العوامل الطبيعيه اللي كنقولوا دورات طول دورات الجفاف، ارتفاع درجات الحراره، تقلبات المناخ، ربما طبيعي. وانا ما نقولش ما ندخلش مشيئه الله اللي كيبغي هذا الشيء، ما ندخلش مشيئه الله، ولكن غير مباشره. يعني الانسان كيزيد كيتطور في الصناعه، كيسعى للتقدم، ولكن للاسف على حساب البيئه. يعني كل واحد الا انطلق غير من الشخص ديالو، بلا ما انا ما نوعي هذه وهذه انطلق غير من الشخص ديالي، يعني واحد غينطلق من الشخص ديالو واحد، كنا غنساهموا في حمايه البيئه، ونزولوا علينا هذه الفكره ديال زعما انا واش انا من بين كاع ما بين زعما الناس ديال الكون كامل انا هو اللي غنلوث البيئه. تقد تلوث البيئه واخا واحد الكميه ضئيله ربما شبه منعدمه، ولكن غتزيد الكميه ديال النسبه ديالك مع النسبه الاخر مع النسبه الاخر، وغنساهموا في تلويث البيئه. هادشي اللي بغيت نقول. ديال واخا قال لنا الله استغلوا، ولكن قال لك الفساد في الارض ما يكونش، واللي وصل هو هذا. هي النقطة اللي بغيت نقول، لأن أنا فاش قرينا في المقرر لقينا عوامل طبيعية. أنا فاش كنت كنقرا يعني استنتج ربما من منظوري الخاص، قلت هذه ماشي عوامل طبيعية، لأن الله راه ما غيبغي لنا شي حاجة اللي هذا، يعني ربما عوامل بشرية ولكن غير مباشرة. طبيعية لأن ما تنشوفش أن الحرارات زادت كاين شي حاجة زادت، داكشي علاش اون لاتريبيو سوفون للطبيعة. مي إذا الناس في العالم حاليا وصل انه التصرفات ديال البشر تغيرت بزاف المسائل. الحال اللي قريبه لنا هنا هي واد سبوع، واحد كان الحوت يطلع حتى كان ماشي الشارع ماشي الشركه التلوث ديال ما بقاش الحياه في واد السبوع. لو سونس ديال لا في ما كايناش، مناش منها التصرفات ديالهم. استاذ هذا النقطه ديال غير مباشر وكان حنا شفنا الا زولتي الغابه نجيها في التربه، هذه الا زولتي الغابه الفيضانات. حنا كنا في شي اطار مجتمع مدني كنا اقترحنا تكون محاكم بيئيه تحاكم قانون ديال الجرائم البيئيه. عندنا مدينه فاس المنطقه ديال المرجة معروفه تاريخيا، شحال دازوا الملوك شحال دازوا الدول، عمر شي واحد دازنا فيها. علاش؟ لان ديك المرجة كتحمي فاس من الفيضانات، لان الماء اللي كيطيح تما كيبقى تربه طينيه وكيتسرب. الثانيه ان هذيك المرجة كتوفر المياه الجوفيه الابار اللي كاينه في مدينه فاس، وسمحوا الناس يبنيو تما. بمعنى المستقبل ديال مدينه فاس مستقبل مظلم الى تبنات هذيك المنطقه، غتغرق بالفيضانات والمياه الجوفيه غادي تزول بالشكل ديالها. مساله اخرى هي ان خصنا نبنيو بنادم، لان بنادم هو براسو راه جزء من البيئه، ماشي يحافظ على البيئه، هو جزء من البيئه، هو الانسان اول مدمر. كان شحال هادي الفيل هو اللي كيدمر البيئه بواحد الشكل كبير، دابا الفيل ما بقاش يبان قدام الانسان. وربما كتعرفوا ان الصين بناو داك السور باش يحميو راسهم من القبائل اللي كانوا كيهاجموهم، ورغم بناو الصين جبروا داك القبائل في
الصيف ليش بحثوا دوروا مع هذوك اللي في الباب، دوروا معاهم وخلاهم يدخلوا. بمعنى الا ما بنيتيش الانسان وقع عياط طبلوا ونغوتوا. حنا في المدرسه هذيك السله الزبل اللي مرميه هنا، انا دايز والتلميذه واش انا بيمور مات الزبل، حنيت انا هزيتو درتو غير باش نوريها حداها السله الزبل، حداها ماشي يقولوا غادي تخبى عاد تخرج حداها ورمات. بمعنى هذه تربيه، هذه سلوك. وهذا علاش كلشي دابا الدول العالم كيتوجهوا للناس الصغار. الصغير دائما غنبني الصغير بحال اللي كتبني شي عماره قدام اللسان. الاطباء كيتوجهوا للاطفال، السكري والقصر الكلاوي والضغط من دابا كيبدا الصوت. اذا الا ما بنيناش الانسان، وهذا علاش الاستاذه مشكوره توجهات لكم نتوما، خصنا توجهوا حتى المريض الابتدائي والمريض الاعدادي باش نبنيو الانسان. راه ما يمكنش شي دوله كيما بغات تكون في اوروبا احزاب بيئيه. هذه الاولى. دابا تصوروا الناس فين وصلوا في اوروبا البيئه، العجل غيتذبح في القرنه كيتخلع، اللي كيشوف الدم كيتخلع، خصنا العجل ما يتخلعش. المربي يلبس الطابليه بيضاء، والشيفور اللي جايبو في الكاميو بالطابليه بيضاء، والكزاك بالطابليه بيضاء، باش داك العجل دائما كيشوف غير اللون الابيض، ما كيعرفش بان راه كاين باش يموت موته رهيبه. واش الناس فين وصلوا كيخمموا العجل عندها كيتخلع ملي يكون غيتبع. وحنا مازالين غتزرنا ورانا بعض الشوارع طوالين ومزوزين، وتهبط من غير الشارع في يدك كاغي ولا تدخل فيه الفرقه كاغي، ما كاينش سلم على الارض، ما كاينش. هادشي ما تجبروش في اوروبا. الولاد برتي في الوقت اللي كيكونوا الوراق الشجر كيطيحوا كيسبقوا الوراق يجمعوهم هما الاولى وعاد يدوزوا يجمعوا الزبل، ومع ذلك الناس كيحتجوا تعطلتيو علينا في جميع الزبل. اذا خصنا حنا نبنيو راسنا بعدا حنا وعاد نخمو في المستقبل. خاصنا الرسوم ديالها فوق الكره الارضيه بحال هكا دايره عليها، بمعنى ان الكره الارضيه الا مشات هاد الشجره ديالها مشات، الكره الارضيه تفقد التوازن ديالها وتقد ما تبقاش كيف ما هي. وكما كتشوفوا هنا كاين الخضوره ديال القارات والمياه هاد الجوهر ديالها، وكنعرفوا ان الشجره كتكتسب المواد ديالها وكذا من الماء، والجذور ديالها مخروجين في الماء ديال الكره الارضيه وفي الارض ديالها. وبالتالي الا خسرنا البيئه وما اهتمناش بها مزيان، هاد الشجره غادي تضيع وغادي تضيع البيئه ديالنا كامله، وغادي نوليو عايشين في عالم مسود ما كاينش فيه الالوان الطبيعيه. حاجه اخرى، الا مشات الشجره تكون غادي تطيح. قبل ما تفضل الاستاذه تغادرنا، حنا كنشكروها باسم ثانويه الاثير وباسم التلاميذ. كنشكروا كل من ساهم وعاوننا في اننا تكون لنا كما قلنا بصمه في الحفاظ على البيئه. الاستاذ ايضا مشكور، الجميع كل المياه والغابات بطبيعه الحال مشكورين، انهم هما صراحه هما دائما المشاركين الاساسيين. استاذنا الاستاذ المالولي، يعني لا يمكن اننا نديروا اي حاجه دون الحضور ديالو اللي فعلا له حضور خاص. وشكرا ليه، شكرا للتلاميذ ايضا، شكرا لاستاذنا اللي بصراحه واخا ما كتحضرش معنا ولكن توصي وتشجع وشكرا للجميع. وصراحه اليوم كانت له نكهه خاصه صراحه. التلاميذ سواء الاولى علوم رياضيه ولا الثانيات علوم حياه والارض ولا التلاميذ كاملين ديال المؤسسه دائما كيحاولوا تكون لهم ديك اليد في الحفاظ على البيئه. واليوم كان يوم خاص لاننا بحضوركم الاستاذ كان لنا استفاده، بحضور الاستاذه وبالمساهمه ديال الجميع. شكرا لكم كاملين. وحقيقه هذه خطوه اولى صغيره في اطار ان شاء الله غتكون عندنا مشاريع اللي هي ضخمه وعندها بصمتها دائما كما قلنا في الحفاظ على البيئه والحفاظ على محيطنا ككل. الماراثون كيبدا والادبيين نشكروهم يديروا لنا الشعر على الشعر. شرفنا بالحضور ديال سواء الاستاذ سواء الاستاذ المالولي، الاستاذ ديالنا شكرا خاص. وكان
صافي بليزير انك تكوني الاستاذه ديالنا. بالعكس شكرا بالعكس عظيم الشرف اني الاستاذه ديالكم والله شكرا. دائما كتقدرنا، دائما كتسمح لنا نعبروا على المواهب ديالنا. كل ما لقيتش ما نقول. سميده بعث هي عندك يلا. السلام عليكم. قبل كل شيء السلام عليكم. كنشكر الحضور الكريم، كنشكر الاستاذه اللي عطاتنا فرصه اننا نشاركوا في هذا التنظيم. بفضل الله الحمد لله كنستافدوا منه بتواجد الاساتذه الكرام، سيكون الاستاذ المالولي اللي كيعطينا افادات. شكرا. كنشكر الاخ رافق على الرسم اللي عطاه لنا، والاستاذ اللي عرفنا حتى هو باش نفهموا بزاف الحوايج. وخديت معلومه انا هذا الصباح هي ان الخراج كيديروا حتى هو في عمليه تجميل. اذا حافظ عليك. محمد المقران، ناظر ثانوية ابن الأثير، احتفالا باليوم العالمي للأرض وتحت شعار التلميذ المواطن في خدمة البيئة والثقافة، تنظم ثانوية ابن الأثير يوما تحسيسيا في شقين. صباحا قامت المؤسسة وبتأطير نادي البيئة الذي تترأسه الأستاذة المفضلة بشرى قليش وهي مشكورة. قام نادي البيئة بحملة نظافة بإزالة الأعشاب الضارة وبعملية غرس أشجار بحديقة المؤسسة وبفضاء الإدارة. هذا بحضور مسؤولين من الأكاديمية الجهوية وبتنسيق مع المياه والغابات. كما تم إعطاء درس لمجموعة من التلاميذ من طرف المياه والغابات في إطار عملية تحسيسية بأهمية البيئة وبأهمية الشجرة وبأهمية المحيط الذي نعيش فيه. وفي المساء سيكون هناك الشق الثقافي الذي ستتخلله عروض مسرحية تدور حول البيئة وحول الثقافة والعنف ومحاربته، ومسابقات بين التلاميذ مع توزيع بعض الجوائز على المتفوقين. كما تتخلل هذه المسرحيات عرض للأزياء تؤطره الأستاذ أبو الغازي مشكورة، الزي الصحراوي والزي الأمازيغي والزي الجبلي، ليتم ربط التلميذ بتراثه وبلباسه التقليدي. باسم السيد المدير السي جبار الخمار نكرر شكرنا الجزيل لكل من ساهم في هذا النشاط، وبالخصوص الأستاذة بشرى قليش المسؤولة عن نادي البيئة، والإخوة من الأكاديمية الذين أبوا إلا أن يشاركونا هذا الحفل، وكذا المسؤولين من المياه والغابات وكل وسائل الإعلام التي حضرت لتغطية هذا النشاط. وشكرا.